السلام عليكم الشيرات، كي راكم ملاح؟ الحمد لله يا ربي. نتمنى كاع تكونوا خواتاتي بخير. الشيرات وراني طولت عليكم، سمحوا لي. راكم عارفين رانا مع تشعبينا ورانا مع رانا كل يوم خملي، كل يوم حكي، وكل يوم كيف كيف. البنات بسم الله والصلاة على رسول الله. الشيرات هنا راني طلعت، راني عندي colis. الشيرات هنا أنا كان عندي عرس، كانت خاصني كريه، طلعت عندي colis كريت عليها. شوفوا الشيرات عنده واحد les caftans، واحد البلايز منصوريات. شوفوا راني عندي colis، انا راني الفوق، التحت كاين البيع، التحت للبيع والفوق الشيرات للكرا. هادو هنا شيرات كاع كريه، هنا كاع كريه. قلت لكم راني عندي colis، des colis طاكسيات اللي مقابلين سلامان. اللي سقسوني البنات على المحل هذا راه مقابل طاكسيات اللي يدور سلامان قدام البومبيه. شريت هذو بشكل تاع الحمام، عندي واحدة بشاكل تاع الحمام للعرايس يا بنيتي هبال. شوفوا الشيرة تاع عنده في ال brodé وعنده في la dentelle، ما عندوش في المسلول. عنده الشيرات الصغار اللي بيدخليهم خطهم الاولى للحمام، اللي العرايس اللي مداخلين على الكام، داخلين على باش يشروا، باش يتشهروا، باش يديروا ال trousseau تاعهم. باش نوري لخواتاتي اللي بغاو يشرو يشرو. اللي عجبتكم الفكرة كتبوا لي في ال commentaire، قولوا لي باللي ام سيد احمد زيدينا، قولي لي بلك عجبتنا هذه كيما نقولوا حنا هذه الجولة عجبتنا، زدنا جولة واحدة اخرى. اللي عجبتها طياب تكتب لي تقولي باللي ام سيد احمد راني باغية هذيك الوصفة ديريها لي. انا مين ما تكتبوليش ما ونشكر بزاف خواتاتي اللي كتبوا لي في التعليقات ويقولوا لي باللي وصفتك ما شاء الله. ونشكر كاع المشتركين الجدد يدخلوا عندي، حتى القدم نقول لهم مرحبا وسهلا بخواتاتي. ومالي لا نخلص عليها ما والو، انا غير ولفت مع خواتاتي وندير هكا وصفات مع خواتاتي. ولفت هكا كي نكون في البلاد ولا نكون خارجه ولا نبغي نطلع لخواتي فيديو، يبغوا يشوفوا، يبغوا قال لك اللي ما شرا يشوف. شوفوا البنات هادي تيزابيات، شوفي يهبلوا تاع رايس، يهبلوا، عنده واحد الصوالح ما شاء الله. شوفوا هادي غير 408 هاد التيزابيه. وعندها السومه رخيصة بنيتي، والله لا السومه رخيصة، طايحين عليها العرايس بنيتي والله لا الدود يدو من عنده في الصباح تاع الكريه. شوفوا البنات هاد ال trousseau تاع الحمام، هذا ال bidet وال bain وال trousseau. هادو السورتي با ديزابيات 480 هادي، بصح شابين يحمروا الوجه ما شاء الله. هادي 520. بوات الحمام هادو شابين بزاف. هادو الشيرات ال bain وال bidet، هادو السوختي تبا هاي 780. السوختي تبا 780. هادو تاع البنات الصغارات من 10 سنين، كيما نقولوا حنا من 6 سنين حتى 10 سنين. اللي تبغي تدخل بنتها خاطها الاولى للحمام تبغي ديرلها في ال trousseau. هادو هنا فوطات البنات، انا عجبوني غير بنات الحمام، كذب على خواتاتي وليت خاطر خطر ونعاود نولي لهم. بدا يهبلوا. هذه 380. هادو حاشاكم بلاغي تاع الحمام. هنا الشيرة تتوريني في صباح.